مشروب ساخن هو اللي يصلح في هذا البرد هذا، تشربوه قبل ما تنعسوا كيدفيكم، وكله عامر فوائد ومكونات بسيطة. كما كتشوفوا هنا خديت شي حبات ديال الشريحة. من الافضل انا كنفضل تكون هذه اللي كتكون شوية اللون ديالها داكن بلديه. عندي التمر اي نوع عندكم، المهم اللي متوفر عندكم. وعندي تماك زبيب حتى هو يزتو. عناصر اللي كلها مغذيه ومفيدة. التمر شريحة قطعتها كما كتشوفوا، حيت لي هذيك الراس القاصح وقطعتها شريحة. دابا هادي وقيتها كلها جديدة وزوينه. التمر حتى هو حيت ليه ديك الراس والعظم ديالو. الا بانت لكم شي قشرة بحال هكا كتحيد، حيدوها باش ما تبرزطكمش في الطحين من بعد. انايا راني غسلتهم، راكم عارفين في السوق كتكون الغبرة في المحلات، اللهم نغسلوهم ونشفوهم شي شوية. انا ما نشفتهمش مزيان مزيان، راه باقي فيهم شي شوية د الماء كيبان لكم في الفيديو، لان باقي غادي نضيف لهم الحليب. ماشي مشكل الا بقى فيهم شوية د الماء، المهم راهم نقيتهم حيت ليهم الغبرة. الزبيب حتى هو يقطعته بحال هكا باش يطلق لينا ديك العناصر ديالو في الحليب. هانتوما غتشوفوا الطريقة كيفاش كنوجد هذا المشروب هذا. من بعد ما كنقطع كلشي كتجيبوا شي كاسرونه ولا شي طاوه صغيرة على حسب الكمية ديالكم، غادي ديروا فيها هذاك الشيء اللي قطعنا، غادي نضيفوا ليها الحليب وما غتضيفوا لا سنيده لا حتى شي حاجة. اللي تقدروا تضيفوه هنا الا بغى شي حد يزيد شي اضافه، يزيد مثلا الشكلاط اولا الشوفان اولا سيريلاك اللي باغيين يزيدوا الوزن. اما السكر ما تحتاجوش تزيدوه لان المكونات اللي درنا كلهم حلوين. المهم كنخليوه حتى كيغلى فوق البوطه، كيجي بحال هكا داكشي ديك التمر والشريحه والزبيب كيتحلوا في الحليب فاش كيغلى، كيجيو رطبين وزوينين وكيطلقوا داكشي ديالهم في الحليب. كنطحنوا كلشي بال mixeur. هاد ال mixeur هو اللي كيصلح للسخونيه. الا كان عندكم سميتو ال Moulinex ضروري تخليوه تيبرد. هنا حتى طحنت وطاحت لي ببالي نزيد بنانه، كيجي المذاق ديالها زوين هائل مع هاد الخلطة اللي درنا قبيلة الشريحة والتمر والزبيب والحليب، كتزيد تعطيهم واحد النكهة زوينة بزاف. غادي نطحنوا كلشي ومن بعد نجيبوا الكيسان ديالنا. الا بغيتو تشربوه هكا ساخن زوين كيجي ولذيذ كيف ما قلت لكم مع هذا البرد هذا. sinon اللي كيبغي يديروا بحال un dessert تقدروا تحطوه في الكيسان اولا في المهم اطباق ديال التقديم وتخليهم حتى كيبردوا، كيجيو عاقلين وزوينين بحال شي flan اولا حسن كاع.